الحقيقة فما حاجة لازمك تعرفها. انطق يا ديني. هو مرتك حطالك سم في العصير. ايه انا مش سامعك يا ولدي، قلت لك مرتك حطالك سم في العصير. اكيد مش باش تصدقها، تحب تشرب عصير؟ حسبي الله. ليه الوضع هكا ما تسكتش عليه. Coucou les bébés، زيدش نختصر عليكم، قتلك اللي مرتك حطالك سم في العصير. ها شنو ما في بالكش تعمل عامله؟ تهنى ما كلتولو بخيوطه. هادي شنو اللي قاعد يصير؟ ما فهمت شيء. راسي ايش قولك تعرف فكرة السم باللي مش عندي الحق؟ مراتك حطالك سم في العصير اللي هي انا. إيه لحظة سامحني، انت مرتي؟ كلمتك باش نقول لك اني عملت غلطه كبيرة وقت اللي رفضتك. يدي فاش تحكي؟ هادي راجلي ما حبش يفهم اللي مراته حطاله سم في العصير اللي هي انا. يا هو بهيم هذا. ننصحك ما تشربش العصير على خاطر مراتك حطالك سمي فيه. هذيك نيتك ليه هكا ياسر عطش ولا شنو؟ Pardon، انا اللي حطيت لك السم في العصير. هو كان انت حطيته بالحق انا نشبه حتى كان جاي سم. ها؟ تعرفش كيفاش هسه فكرة السم؟ يا لهوي. بالله يا خنفوسة سمعنا اللي انت قتلت ادريان خنقا، تنجم تقولنا علاش؟ مراته حطت له سم في العصير. يا خنفوسة فاش تخرف؟ بالله براندو شنو هالنهار؟ بعد ما قتلت ادريان ما نتصورش مازلت عندك حجه باش ما نعرسوش. اوه تقصد الخنفوسه. Tu sais comme quoi اصلا الشخصيات الكل بهيم لهنا مش باش يفهموا. هي ما اكيد تعرف اللي انا قتلته على غفلة ماشي. Just girl. اوه وين القطوس الاكحل توا؟ مياو اعوذ بالله قطيطيس. وسامحني انا قتلت ادريان امال ما تبدا انت ميت زاده. تخسيبني باش نخليك تخوني مع ولد عمي. سامحني ما انا سحبت خمسة انا هو منهم ولد عمك. وتوا تنجم تقولي على جبتني لهنا؟ الحقيقة الخمسة الاخرين اللي صاحبتهم ما عجبونيش، قصيتها معاهم فقلت علاش ما نجربش حظي معاه وكان يطلع عايش مش مشكلة خاطر الشعب محلل اربعة واش. يا بنتي حظه مش كفاية معاك. Okay كنت نحكي على توماس استوك وعلى قداش هو مخرج على الحيط، اما الحقيقة بعد ما يت بلاكتون قررت اني نعتزل التمثيل. صباح الزفت، اليوم جايين نتنموا على المدرسة شوية. اول حاجة جايبين طفله ما تشبهليش في حتى شيء ومسمينها اختي بكل صحة وقع. احكي مع المخرج. حقوق الانسان، حقوق الحيوان تقصد. يا كلوي الكاميرا. ماينيت تشانك خي قل لي وقت شنو حجمك الشلغوم هذاك؟ ما هيتش شلغومك قبل. ننصحك با يمشي دوش يحتك السفش. خنفوسه بالنسبة ليك شمعناها؟ ما شمعناها امك؟ وصفنا امك في كلمة. هي عامله امك؟ لاباس وامك شعامله؟ ميتة. ماينيت شنو مشكلتك مع امهات العبيد؟ يا كامي لحظة نفسر لك، امك وحدك. يا جامي اش قولك كان تسكت وتسيب لي امي؟ بدينا نغلطوا. اول حاجة امك وحدك. تحب تطلقني يا عيفن بعد العشاء هذه الكل؟ سامحني ما عنديش ما تجبد لي امي. طلقني وخليني كالنواره المذباله، كل عصفوره من غير جوانه، كي زرافة من غير بلالط. اخرج عليا. شنو اخرج عليا؟ انا الغلطة اللي جاي نشكيلك. اهلا لاباس مرتي. وعليكم السلام. Okay كنت نبكي وقاتله واحد باش يرجع لي ما برستيجي. انا مش لعبه باش يطلقني وقت اللي يحب ويرجع لي وقت اللي يحب. ماينات انا مش لاباس، مش لاباس جملة. اول حاجة امي ماتت وتوا بابا مريض وينجم يخلط عليها في اي لحظة. ادري ما كنتش في بالي. بلحظة نقول لك حاجة، بوك وحدك. بالغت، حد ما يقول لي بالغت اصلا، حتى حد ما قال له يحكي لي مشاكل الخاصة وحد ما قال له يطلقني. خنفوسه لاباس. سامحني المقابلة الغلط.